السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينة جدة، المملكة العربية السعودية. الجمعة 2/3/1440 هجري، الموافق 9/11/2018. الساعة الآن 10:20 من صباح يوم الجمعة. 10:20 من صباح يوم الجمعة. درجة الحرارة الآن 23 درجة مئوية، وأشرقت الشمس. هذا الممشى يعتبر قبل ما يصلحوا الواجهة البحرية الجديدة، الواجهة الثانية أو الواجهة البحرية الثانية أو المرحلة الثانية. هذا الممشى متصل، يعني خلوه ما شاء الله متصل بجسر ينزلك على الواجهة البحرية الجديدة المرحلة الثانية. هذا الممشى اللي على ايدكم الشمال بالضبط. طلعت الشمس، أشرقت الشمس، وقف المطر، لكن في سحابة كده، سحابة سوداء ما شاء الله جهة الغرب وجهة الشمال. فإن شاء الله تكون هذه السحابة مأمورة وتنزل خيراتها على مدينة جدة، لكن ورايا والله ولا سحابة، لا حول. ميدان الأمير فيصل بن فهد. على شكل أمواج أو على شكل موج.